بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق وقدر، لا مانع لقضائه ولا دافع لما قدر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له صاحب القوى والقدر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الهادي إلى الدين المطهر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما دارت الشمس والقمر. أما بعد، فيا أيها الناس اغتنموا الفرصة فقد ذهب عنكم المحرم وجاء إليكم السفر، وما هذا إلا علامات الرحيل والسفر، فتزودوا من السفر للظفر، وتوكلوا على خالق القضاء والقدر، وسددوا الظنون عن النحوسة السفر. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا سفر، وفي رواية ولا نوء، وفي رواية ولا غول. وقال عليه الصلاة والسلام: من أتى عرافا فسأله عن شيء لا تقبل له صلاة 40 يوما. وما روي عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: الشوم في المرأة والدار والفرس، فهو على سبيل الفرض، لأنه قال عليه الصلاة والسلام في رواية أخرى: وإن تكن الطيرة في شيء ففي الدار والفرس والمرأة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله العمر، وأسبقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة والسلطة الظاهرة على الكفرة الباغية، واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر.